السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا رجل كويتي يسولف، يقول احنا بالكويت وقاصرنا، والله يقول قاصرنا هذا العراقي، يقول العراقي يقول اشرب جقاير وشواربه صفر من الدخان. والله يقول كل ما يذن المذن يلبس بشته ويروح للجامع ويصلي، يقول انا وخالي. المهم يقول والله نصلي ونطلع ونشوفه لا يسير ولا يطلع له واحد. وهذا العراق يقول ببيت اجر له بيت ويمنع. ايش قال خالي؟ قال خلنا نسوي له كرامه، نسوي له عشاء. قلت له والله، تقول له تفعل، يقول له قل له خالي شنو تسوي؟ قال والله جيب له دجاج واسوي له. قلت يا ابن الحلال لا اسوي دجاج، سوي له ذبيح. قال لا بالله يا ابن الحلال رجل اجنبي والدجاج من وراه. قال والله بكيفك. والله يقول روح يجيب له كرتون دجاج، يقول ويسوي له عشاء ويعزمه. قال اليوم عشاك عنده، قال عساك بقوة الله. والله يقول يقلط ويسولف وسوالفه طيبة العراقي. المهم يقول ويقلط العشاء عليه، الصحن متروس دجاج. يقول هو يتعشى ويتقهوى وكرمكم الله وكثر خيركم. قلت له باكر عشاك عندنا. هذا ابن الاخت يقول والله يقول له راح اشتري له طلي واسوي له عشاء كرامه مفطح ويتعشى. المهم يقول عقب ما تعشى قال باكر عشاكم عندي. قلنا له هذا هو. والله يقول يوم الاخر واحنا نروح عليه من صلينا مشينا ليه، يقولوا نقعد ومنلقاه يقول الدلال والشاي ويا هلا يا مرحبا ويقلطنا. والله يقول شوي ولن الرياجيل علينا السلام عليكم السلام عليكم عازمهم. ولن يقول اميرنا امير قبيلتنا يا يقول يسلم. والله يقول قعدنا ونسولف، يقولوا هذه والله يقولوا جاب السفرة طويلة مدها ويجيب له صحنين مقصدرات عليهن قاصدير. والله يقولوا عقب ما كملوا عشاهم هذا قالوا تفضلوا كل من على واجبه. والله يقولوا شيل القاصدير لان صحن متروس دجاج وصحن عليه مفطح. يقول الامير خزره، قال يا فلان وي هذا العراقي. قال نعم. قال كل شيء تحت الفراش. يقول عرف الامير. خالي يقول عرقه تاخذه وعرقه ترده. المهم يقول وانا الزم خالي وانا قلطه وين المفطح. والله يقول يمد يده وردها ما اكل. قال سود الله وجه العراق هذا. قلت لك اذبح له او لا تعزم، اذبح لك طلي للرجال. الرجال يقول داهيه من الدواهي. وهذا لا توسع خطركم، وهذا سوالف بعض الرياجيل تشوفها لكن ما تنحجر.